اما الانسان اللي يقول لك التصدير، بغيت نصدر السيارات، واش من سيارات عندك اللي تصدرها؟ واش رانا كاع رانا on est aussi idiots que ça؟ كيفاش تجيب سيارات تنفخ فيها العجلات وتقول اني عندي تصنيع سيارات وتبغي تصدر؟ واش تصدر؟ تصدر الهواء اللي درتو في les pneus، هذا ما عندك. حيت كاين شي ناس اللي كيقول لك حنا في المغرب كنفخوا الروايد. لا سيدي، حنا كنصوبوا المحركات وكنصوبوا السيارات وكنسموا السيارات، هنا كنسموها ماشي غير كنصوبوها. والسيارات كهربائيه، هاد السيارة الكهربائية اللي كتصنع في قنيطره تصمات هنايا في الدار البيضاء، والدار البيضاء رقم 12 في الاستثمار بالنسبة للابتكار في السيارات في العالم. المغرب خامس دولة مصدرة لأوروبا بالنسبة للسيارات.